السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من قناتكم بي كوين. طلب مني كتير الفترة اللي فاتت إن أنا أتكلم عن أسعار تلاجات توشيبا ميراكو. دايما كنت بتكلم عن أسعار تلاجات توشيبا العربي، فالنهاردة هتكلم معاكم بقى عن ماركة ميراكو. بدأنا هنا في معرضنا إن احنا نشتغل فيها، فجات لنا شوية تلاجات كده حلوين، فهتكلم معاكم عن أسعارها. أحب أفكركم إن بيكون في شحن لجميع المحافظات، وبيكون في خصم حصري لكل مشتركين القناة. انت لو عايز التلاجة ومشترك في القناة بتاخد خصم على السعر اللي انا هتكلم عليه ان شاء الله في حلقة النهاردة. ولو عايز تعرف اكتر عن التلاجات او عن الاجهزة الكهربائية بشكل عام، انزل دلوقتي اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل حاجة جديدة احنا بننزلها. بيكون في خصومات وعروض على مدار السنة. طيب عشان ما نطولش عليكم نشوفوا معانا ايه النهارده من ثلاجات توشيبا ميراكو. اول موديل معانا اللي هو بيكون 395 لتر اللون الاسود. طبعا كلنا عارفين ان اللون الاسود بيكون اغلى من جميع الالوان. الموتور بتاعها كمان بيكون انفرتر، سعرها عامل 34,000 جنيه. وناخد معانا بالمره كده حته من توشيبا العربي، بتكون موديلها 51 زد اللي هي بتكون برده 395 لتر، بتكون برده انفرتر، متوفر عندنا اللون الفضي، سعرها 31,000 جنيه. بالنسبه لاشهر موديل من توشيبا ميراكو اللي بيكون 411 لتر، طبعا معروف باللون الرمادي وبيكون طبعا انفرتر، سعرها وصل معانا 39,000 جنيه. عندنا برضو ال 338 لتر لون الرمادي الغامق، بتكون برضو انفرتر، عامله 29,000 جنيه. وبرضو موجود 411 لتر اللون الرمادي، سعرها 39,000 جنيه. طبعا عارفين ان كل ما تغمق اكتر في الالوان السعر بيزيد. و411 لتر الرمادي الفاتح بقى المره دي بتعمل 35,000 جنيه. وبالنسبه لل 338 لتر اللون الرمادي بس الموتور العادي مش الانفرتر، سعرها كويس جدا، بيكون 26,000 جنيه. اما لاكبر مقاس فيها اللي هو 463 لتر اللون الرمادي، برضو مش عارف ماسكين ليه في الرمادي، دي بتكون انفرتر، سعرها وصل معانا 44,200. ده كده بالنسبه للثلاجات المتوفره عندنا. احب اقول لكم واعيد تاني، بيكون في شحن لجميع المحافظات وخصم حصري لكل مشتركين القناه على الاسعار اللي انا اتكلمت عليها في حلقه النهارده. ولو عايز تاخد فكره عامه عن الثلاجات وانت بتشترك في القناه ان شاء الله، يعني لو المحتوى عجبك هتلاقي حاجات كتيره جدا عن الاجهزه الكهربائيه. رمضان كريم، واشوف حلقات جايه كتيره، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.